لهنا هاني جيت الصباح، قمت نهار السبت، حطيت فطيري، قمت حاسيلة مع نصف النهار هكا، حتى من بعد باش نشوف شنو باش نعمل وتنشارك معكم كل شيء حبيباتي. أيا صباح الخير، صباح النور الناس الكل. جيتكم اليوم ب vlog جديد، vlog نهار السبت. باش ننظم معكم الدار الكل، باش ننظفوها. باش نبدا من بيتي، حسيلو داخله بعضها برشا، باش ننظفها كلها ونبدل هكا فيها شويه، وبعد حاسيلو باش نمشيو ننظفو السالة وكل شيء. وزيد بحذانا ضيف، بحذانا خالتي وخالتي وماماتي وكل، حاسيلو ما شاء الله، عائلة ماما وعائلة بابا زاده، عماتي وكل وكهو ملمومين هكايا. ان شاء الله باش ننظف انا وخالتي، من بعد دخلت هي تكمل. انا هاني باش نبدا توا وهي دخلت، خاطر باش تطلع على جدي. هكا هو، حابة نشارك معاكم هكايا، وان شاء الله عندي حكاية باش نحكي فيها معاكم. نحب ناخذ نصيحتكم ونحبكم تنصحوني. يعني توا نبداو ال vlog متاعنا. هكا هاو جيتكم لهنا، جيت حبيت نبدل شوية في البيت بحاجات بسيطه. يعني بدلت ال nappe نتاع البيرو، خاطر البيرو، الطاولة الفوق نتاع البيرو معناتها ça va pas، معناتها لازمها دهنه. هكا عاد بدلت، فرشت هنا nappe ابيض. كنت عامله nappe اصفر في بالي، هكا عملت nappe ابيض، حاسيلو خير خير من الاصفر. فرشته لهنا ورجعت حطيت المرايه، عندي مراية هذيكا كل cadre انا عامله فيها تصويرتي، وحطيت لك ال baffle وات متاعي، القصص، الادوات، ستيلوات، ال classeur ات هكاكا. يعني حطيت كتاب القرآن زادا بحذايا. لهنا كملت البيرو، نظمته ومسحت له الغبرة متاعو وكل شيء كما تشوفوا هكا. déjà حتى القجرة منظمين، معناتها عارفة شنو حاطة بالضبط في القجرة متاعي، ما عنديش الزيت. حاش نحط من بعد، حطيت هذيا، انا عندي كستل هكايا قاعد لي، حاسيلو عملت فازات هكايا، صنعت بيه، صنعته كل vase، حطيت فيه ورد اصفر هكاكا. من بعد هاني جيت لهنا باش ننظم ال glace. ال glace كي باش نقول لكم حالته مش داخل بعضه بركة. هذايا عملت vlog نهار السبت تاع الجمعة اللي فاتت، مش سبت هذايا، خاطر الفيديو هذا باش يهبط لكم نهار السبت، نهار السبت 4 نوفمبر normalement، اي 4 نوفمبر. نظمت ال glace هذه وين يتعلقوا الجبايب والقفاطن والحاجات، ال veste ات، الكبابت، هذوك من كل غاديكا. نظمت لهنا هكا هو من لوطة، يعني مفماش étage، هو حاطه فيها الملاحف وال tapis ات نتاع salle de bain، هذوك من الكل، حاسيلو قشور المخادد، كل شيء. وعندي ال glace معناتها ماهوش fixé بالقدا، معناتها لوحدي. حاسيلو عندي مشكلة كبيرة في ال glace، بالحق من أخيب ما صنعوا هذوما ال glace اللي بالسكة. تعرفوا تمشي بالسيف السكة ولا تقف، وال glace لازم زادا كبسة، لازم يجي نجار يفيكسي ال vis ات مليح. حاسيلو خاطر الاتقان نتاعو قد ما تنظم وتحط من بعد يتيح، مثلا هكا تسكيرة قوية شوية هكا جبدة للبيبان، معناتها يتيح جملة ال glace، فهمت؟ والله يعذب على الاخر. توا ال glace هذا الوسطاني متاعي ما يسلو حتى شي الحق الدبش، اما ال glace متاع الشيرة اللي متاع المعلاق والشيرة الاخرى متاع glace امي معناتها ديما يتيح، قد ما نظمو ديما يتيح. ها توا زادا déjà طايح ال glace وداخل بعضه. هكا ها ديما اخر الجمعة انا نعمل تنظيمة كاملة للبيت، نظم كل شيء، ال glace، القجرة، نظم، نمسحها. هي bon توا نظيفة البيت، juste ترتيب تاع ال glace وال tri تاع ال glace ومتاع القجرة هكاكا، تبديل الملاحف هكاكا. يعني هكا هاو هاني جيت لهنا نطوي في الحوايج متاعي، حتى طاق فيه الدبش نمشي نقرا بيهم وكل شيء تاع الخرجة، وطاق فيه الدبش متاع الدار، jupe ات وروب وهكاكا، يعني tenue ات متاع الدار. وعندي étage حتى فيه المناشف الكل هكا الفوقاني بالكل، و étage لوطاني حتى فيه السيكان وكل شيء. هكا هو عادي يا جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير يا جماعة الخير. حاسيلو بديت في تهبيط الفيديوهات خاطر لاهية برشا المدة هذيا، عندي برشا حاجات، يعني ما عنديش حتى طرف وقت، عندي شوية حاجات لاهية فيهم. ان شاء الله بقدرة ربي معناتها تتعدى كل شيء الفترة هذه، نكمل اموري وكل شيء، ومن بعد ان شاء الله نرجعوا نهبطوا فيديوهات وما نبطاش عليكم. نحبكم انتم زادة تشجعوني وتقفوا معايا، تتفرجوا في les vidéos وتحطوا لي like. اهم حاجة تعملوا inscription في ال inscription، اسمع، تعملوا abonner لل page نتاعي. نحبكم تحطوا لي like خاطر ال like هذاك مفيد ومهم جدا جدا، اهم حتى من les vues. معناتها نحبكم ونعرفكم قد المسؤوليه، يا وخياتي، يا صحيباتي، كل شيء. والله انا ال chaîne عامله عليها جو على الاخر، معناتها ما نعرفش، نحس روحي حاجة هكا، حاجة محلاها في حياتي، نحسها نبدل بها الجو ونحكي معاكم، نشارك معاكم bon مش يومياتي، نشارك معاكم حياتي، مقتطفات من حياتي، يعني مش حياتي الكل بالطبيعة. هكا هو عاد يا جماعة. يا ربي، déjà توا نصور نعملكم في المونتاج ومازلت كي روحت من القراية، مازلت توا قاعدة حتى نفطر. البارح طيبت ملاوي، هاني خليت منهم كعيبات، توا قاعدة نفطر بيهم. طيبت لنا امي مرقة خضرة، تهبل تهبل تهبل. نحبكم تدعيوا لي يا جماعة، تدعيوا لجدي ان شاء الله باش يعمل عملية، توا هو راقد في السبيطار. نحبكم تدعيوا له باش ربي يقومه لاباس وربي يشفيه وربي يعافيه ان شاء الله. نحبكم تدعوا له، نعرفكم قد وان شاء الله في ميزان حسناتكم الناس الكل. هكا هاو، هاكم تشوفوا الفيديو قاعد يحكي وحده من غير ما نكمل نحكي لكم. انا نفضل اني نعمل فيديو من غير ما معناتها على طبيعته، يعني من غير مونتاج. نعرفش نحس روحي هكاك خير، نبخل عليه المونتاج الحق يعني، وزيد نعمل جو انا على كذا، نحكي على طبيعتي هكا، ما نحبش خاطر نقعد نحكي هكا ورا الكاميرا، نحب نحكي معاكم وش عليكم واقف معايا معناتها قدامي ونحكي مع بعضنا قاعدين هكاكا هكا. لهنا هاني قاعدة، هذوكم شريتهم أمي جدد، أكلي الوحدين متاع السالة. عايزين نشوف عليكم السالة كيفاش بدلنا، عملنا تغييرات كبيرة في السالة، إن شاء الله تو نشارك معكم فيديو. حاسيلو بدلنا حاجة محلاها في السالة، تو نوريها لكم ونشاركها معاكم إن شاء الله يكون فيديو جاي. وتوا خاطر عندي شوية هكا حاجات في الدار، مانيش نشارك معاكم كل شيء خاطر تو ما نجمش، إن شاء الله تو تجي فرصة. هكا هاو يا جماعة. مازال فوق ال glace ما نظمتوش، ان شاء الله ديما باش نعمل له قول باش ننظمه باش نعمل له programme، لكن ما يسهلش فيه ربي، نبخل عليه حاسيلو. وزيد انا ما نطولوش برشا، يعني حتى كي نطلع على كرسي ما نوصلش للتلانين هذوك من الكل، كان هكا لازم معايا خويا ما شاء الله طويل quand même، يعني على الاقل هو يهبطهم لي وينظفها خاطر فيها برشا غبرة. اخر مرة ما نعرفش قبل الشتالي، مش تالي فايت هكاك نظفتها. شقالكم يا جماعة في الطقس الصباحة يهبل ولا حتى في معناتها الطقس تبدل محلاه، تحس هكا نسمات شتوية. بالحق صباح déjà انا شتيت، معناتها صباح نلبس blouson تاع شتي، يعني باردة، ونلبس تحتها نص خاطر من بعد تسخن. اما محلاه الطقس، هكا يفرح ويعطي طاقة إيجابية، العرق الروايح مخيبة. بالاخص نحنا الكيران وكل شيء، والله تعرفوا محلاها الكار نهار السبت، لا كيس فارغ في ساعة ما وصلت في نص ساعة ولا أقل حتى 4 دراج، لا يزي هكا قاعدة في كرسي، لا يزي محلاها، حسيت روحي فرحانة هكا. هاو هاني نظمت معاكم ال glace ورجلت الكل، جيت لهنا باش ننظم الفرش، عملت لها تنفيذة باهية الفرش بالطبيعة هذيك لازم. ونظمت حطيت الملاحف اللوس متاع الجراية والملاحف، ملاحف ملحفة ولوس، وهذيا تدفي ما نعرفش يقولوا لها اما تدفي، محلاها محلاها زادا كمنظر محلاها. ريتو مذكاني في عوض ننفض الغبرة قبل نفضت من بعد، كاو مخي ما عادش كاو خياني تعب جمعة كاملة. كاو البارح طيبت ملاوي كيما قلت لكم، والله نودكم ولا نشهيكم، وبحثنا ضيف كل شيء، وامي تحب الملاوي، جوعنا في الليل ما فماش ماكلة يعني عشاو فيه، مشيت طيبت الملاوي اما جاو يهبلوا. هكا هالبيت هنا نظيفة ما عملتش حاجة كبيرة، عملت تسييقة خفيفة زادة، خاطر انا لازمني ديما اخر الجمعة انا يا نهار السبت يا نهار الاحد نعمل تنظيفة باهية للبيت. الدار الحق مش ديما ننظفها، معناتها خاطر عندي عمتي تنظف، امي معناتها ديما نظيفة دارنا، فهمتوا؟ مرة انا في الفيل معناتها، اما بيتي انا اللي هي بها ديما ننظفها. هكا هاو جيت لهنا هاني باش نمسح المراية متاع ال coiffeuse ومتاع ومسحت المراية متاع البيرو متاع استغفر الله العظيم يا رب، متاع ال glace. مسحت les comodinous table de nuit زوز، مسحت كل شيء حاسيلو، ما شاركتش معاكم، قصيت اور قصيت منهم باش ما يطولش اكثر الفيديو. هكا هاو لهنا مسحت المراية. بقات كان على التسييق تا ظهر لي ما شاركتش معاكم التسييق. حاسيلو حبيت ناخذ راحتي خاطر هنا سخنت برشا، بدا ما تاخذيت راحتي في الحوايج، سخنت عليا البيت برشا والفيديو باش يطويل برشا، ظهر لي ما شاركتش. اي جيت شاركت معاكم كان كي كنست هكا هاو. سامحوني البنات كنت نشرب في شريبة ماء. شاركت معاكم كان كي كنستها وعملت مسحة، عملت تسييقة باهية وعملت مسحة هكا هاو. لهنا كملتها البيت الكل نظفتها.